بالنسبة للاسوام تاع المظلة توصل حتى ل 80 دينار. اي نعم، توصل حتى ل 80 دينار راس المظلة معناها. السلام عليكم الناس الكل، حني في ال point de vente نتاع اصول مقابل سمعه نتاع الجامع الكبير جاره جابس. باش نحكوا اليوم على ابرز produit تقليدي جابسي اللي هي المظله. بالنسبة للمراحل نتاع المظلة هم خمسة مراحل أساسية. المرحلة الأولى اللي هي يطلع القصاص للنخلة يقص لنا السعف، بعد ما نقصوه السعف نجمعوه ونتعدوا للمرحلة الثانية. المرحلة الثانية اللي هي التشرين، يعني نعملوه هيك sous forme نتاع cœur ولا cercle، والتشيح ننشروه في الموسم الصيفي حكم عندنا السخانة، ننشروه باش يشيح معناها، خاطر هو كي يخرج من النمة يخرج أخضر. المرحلة الثالثة اللي هي التشليخ، معناها on les découpe en des petites fibres، تكون هيك ال fibre خشينه جودوها، voilà، معناها نقسموها على ثلاثة ولا على اربعه، tout dépend معناها ال besoin تاعنا. المرحلة الرابعة اللي هي الظفيره، نظفروا نحبوا مثلا ثلاثة جامات ولا اربع جامات حسب الطلب نتاعنا، نظفروا معناها bande طويله. تعدل المرحلة الاخيرة اللي هي الخياطه، هيك الظفيره هذيك الكعكه نقولوها احنا. باش نبدو الحلقة هي sous forme معناها نتاع حلقة حلزونيه، معناها الخياطة معناها غرزه غرزه، تك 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 تك، نعملوا هيك زي sous-plat هيك، بعد نهبطوا بيه نخدموا اخر غرزه، نعملوا الخوصه باش نعلقوها بعد في نعملوها حتى décoration murale. بالنسبة لفوائد المظلة، de un هي تحمينا من الشمس. ما شاء الله في تونس معناها عندنا شمس قوية في الصيف. الحقيقة فما عباد الحقيقة قاعدة تغطي في راسها بال casquette، casquette راهي مضرة للشعر وللراس زاده، ما تخليش الهواء يسيركيلي، telle façon البصيله هذيك والشعره تتعب، والحقيقة معناها يصير تساقط نتاع شعر. المظلة الحقيقة هي المنتوج المناسب في المكان المناسب. علاش؟ ترى خاطر المظلة تخلي لك un courant d'air، معناها الهواء يدور بالباهي وتغذى الشعرة نتاعنا بالهواء وبالاكسجين. بالنسبة للاسوام نتاع المظلة تراوح bien sûr ما بين 10، 15، 20، 25، 35، توصل حتى ل 80 دينار. المظلة نتاع 15 و20 و10 و25 راه ماهيش معناها راهي مظلة مشومه ولا خايبه، راه بالعكس هذيك مظلة سمحه وتظلل، وال durée de vie نتاعها كيما نتاع 80 كيما نتاع 10، juste finition، qualité، اناقه، classe، sinon la forme والظل تعطي كيما هذه ظل كيما الاخرى ظل. باش نحكوا تويكا على الاختلاف ما بين الاسوام، خاطر هي كيما قاعدين تشوفوا معناها المظلة نتاع 15 تتلبس ومحلاها وتظلل، راه هذه نتاع 80 دينار اللي هي البحطم، معناها نسموها البحط، déjà اللي تلبسها معناها direct t'attires l'attention. شوفوا ال finition، شوفوا الاتقان، شوفوا الفرق ما بيناتهم. زاد في ال taille فما ثلاثة دوار، اللي هي هذه ثلاثة جامات، ثلاثة دوار تبدا sport هيك وتاع jeune، معناها نتصور تاع jeune تمشي اكثر، وفما الكبيرة اللي هي اربع جامات تظلل اكثر، معناها اللي هي تعطي ظل اكثر، voilà. شفتوهم المظلات هذوما كلهم موجودين bien sûr في ال point de vente اصول، واللي يحب يعدي commande مرحبا به، يكتب لنا message que ce soit على الانستغرام ولا على الفيسبوك ولا على الواتساب ولا يكلمنا عن النوامر الموجودين في ال page. وكي نقولوا مظلة نقولوا جاب، ومرحبا بالناس الكل.